أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن ये लोग हो गया
والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والروح وأما بنعمة ربك فحدث وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس
من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ما شاء الله. الذي يوسوس في